بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يوم جديد وروتين جديد وطاقة إيجابية جديدة يا حبايبي ومتابعيني دايما ومشرفين ومنورين في قناتي. يا رب ما تحرم من دعمكم لنا أبدا يا رب. كل سنة وانتم طيبين دايما يا رب كده، ودايما في أعياد يا رب، وانتوا في خير وفي صحة كده، والمسلمين أجمعين يا رب العالمين، ويديمها علينا الأيام بخير يا رب إن شاء الله، ويقعدها كده أعياد ورا أعياد بإذن الله. تعالوا نشوف يا حبيبي، النهارده هناكل لحمه بقى. طول ما اللحمه عندنا مش هنبطل اكل اللحمه، واللي عنده نقرس ما ياكلهاش، عشان خاطر اللحمه دي بتتعب جامد يا حبايبي، يعني قللوا منها على قد ما تقدروا. فتعالوا نشوف الفيديو الجميل ده النهارده. طيب احنا اللحمه بتاعتنا شطفناها شطفه زي ما انتم شايفين كده، وبعد كده يا حبايبي حطينا بقى ميه في حله كده على النار تغلي لحد ما توصل للغليان زي ما انتم شايفين كده. وبعد كده بنسقط اللحمه بتاعتنا بقى ما شاء الله لحد ما بتبتدي بقى تغلي تاني. يعني تربي بقى زي ما بيقولوا كده اللي هي الرمه بقى اللي بتبقاش يعني تخلي الشرب طعمها حلو. بس احنا يعني ما شاء الله لحمتنا طالما طازه مش محطوطه في فريزر او كده، هتشوفوا الشوربه بتاعتها ما شاء الله جميله جدا، ما فيش فيها ريمه ولا حاجه. وبعد كده برضو بنلمها لازال برضه اهوت، عشان خاطر الشوربه بتاعتنا تبقى صيفيه كده وجميله وريحتها وطعمها حلو باذن الله. احنا مش بنحط الملح دلوقتي يا حبايبي عشان ما تاخرش سويها، احنا هنحط ورق لوري في الاول خالص كده، عشان تاخد الطعم والريحه بتاع المنكه بتاع الورق اللوري ده جميل. وفي الاخر لحد ما بتبتدي اللحمه تخش في السوي، بنحط بقى الملح، بنحط بصل صغير كده ما شاء الله سليم زي ما هو كده، يعني فلفل مستكه حبان بقى. وبعد كده على نار هاديه زي ما انتم شايفين، بنزودها ميه سخنه. عودوا نفسكم تزودوا الميه السخنه يا حبايبي، عشان ما تاخرش في السوا زي ما انتم شايفين، وعلى نار هاديه. بعد كده نعمل شويه لوبيا ناشفين كده ما شاء الله. سلقنا اللوبيا بتاعتنا بليناها شويه كده 10 دقايق، وبعد كده سلقناها برده ما بنداش يعني سلقه كبيره. ليه؟ عشان خاطر ما تخرجش من الجراب بتاعها. وبعد كده بنشطفها تشطيفه حلوه تحت ميه جاريه كده. وبعد كده حبايبي جبنا فصين توم كده او 4 حسب كميه اللوبيا اللي عندك، وبندقهم دقه رفيعه كده، وبننزل عليهم بمعلقتين 3 زيت، وبنحمصهم كده لما يدبل كده وريحتها تطلع وتبقى التومه شفافه كده. ننزل عليها بطماطم حمراء زي ما انتم شايفين كده يا حبايبي لحد ما تتسبك معانا. برضو ورق لورا، كمون، كزبره ناشفه، فلفل. وبعد كده برضو نص معلقه سكر، وبنسيبها تتسبك جامد، وبننزل عليها باللوبيا، بس نكون شاطفينها شطفه جامده كده عشان تبقى ريحتها حلوه. وبنسيبها على نار هاديه كده تتسبك وتستوي مع بعضها كده. ولو وصلتوا مع المقطع دي يا حبايبي حط لكم كومنت حلو كده ولايك جميل يشجع الفيديوهات دي، وفعلوا زر الجرس عشان كل اشعاراتنا توصل لكم باذن الله. وده غدانا النهارده يا حبايبي، يا رب يديمها نعمه علينا ويحفظها من الزوال، ويكتر اعيادنا يا رب واعيادكم كده، ويجعل ايامنا كلها اعياد يا رب. وانتوا دايما بصحه وبخير كده وبعافيه، امين يا رب العالمين، ويعود علينا الايام بخير يا رب. وما تنسوا اللايك الجميل اللي بيرفع الفيديو يا حبايبي، والكومنت الحلو اللي بيشجعنا عشان نعمل لحضراتكم فيديوهات تليق بيكم. يا رب كده فيديوهات من اعجابكم وتبقى عند حسن ظنكم. مع السلامه.